مرحبا مظفر بيك، كيفك؟ نورتي جميلة خانم، كثير طالعة حلوة. شكرا لك، يسلم. جميلة والله بتاخذي العقل، انت بس تعي لعندي لخيط لك شي فستان. ماشي. يا أرض احفظي ما عليكي، شو هالجمال هاد، نورتي. حاجتك بقى مشان الله. يعطيك العافية. تعال تعال ليك شو حلوة، يا الله ما أحلاها، ليك شو حلوة عبد المعلمة. قديش بتمشي هاي السيارة؟ بتوصل لل 180. عمو لا تلعب وبعد ايدك هيك. مرحبا. اوه اهلا وسهلا جميلة. اهلين فيكم. اهلا وسهلا فيكي، شو هالحلاوه طالعه بتجنني مثل ممثلات السينما جميلة خانم، طالعه كثير حلوة بتطيري العقل. كثير لابقلك وحياة الله طالعه بتجنن. عن جد طالعه كثير حلوة، خليكي شكرا كثير، تسلم. ما شاء الله كثير حلوين. يا جماعة حابة احكي معكم بموضوع، ممكن تجوا يا شباب؟ ما بعرف من وين بدي بلش. أنا ما عاد فيني داوم معكم. لا رح تصيري مديرة مو هيك معلمتي؟ ما بعرف، يمكن هيك شيء. خلونا نختار حدا يستلم إدارة المشغل. لا تواخذونا يا شباب، هاي المرة كمان رح يكون الاختيار واحدة من الستات. انت بتأمري ست جميلة، رجال ولا ست ما رح تفرق بيناتنا، المهم شغلنا يمشي منيح. مزبوط. فيني افهم ليش بالبيت لسانك ماله حلو؟ اه يا بيت. ايه مين بدكم تستلم المشغل؟ نعمة خانم أنسب وحدة معلمتي، هي الأقدم وطبعها حلو. شو بدنا أحلى من هيك؟ طبعها حلو كثير، أنا اللي بعرف. في وحدة تانية؟ ولا وحدة بتسترجي، والله بتكسر راسها فورا. هي أحسن وحدة فينا. خانم. لا ما في ايه شو بتقولي نعمة خانم؟ الكل بدهم اياكي. بدهم يعني لانه بيعرفوني رح اتستر على عمايلهم. ايه ليش لا مدام؟ بس يكون بعلمكم انا ما رح اتساهل معكم ها. ايه خلص. يلا الف مبروك. ان شاء الله الف مبروك. مبروك، الله يوفقكم ان شاء الله. ان شاء الله.